عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا فكرة اليوم إن أخوي راح يسوي لي skin، يقول hi hi، okay، راح يسوي لي skin، وبعدين خلص skin راح تشوفون وش راح نسوي. المهم طبعا قبل لا نبدأ الفيديو لا تنسون ال like وال share وال subscribe فضلا وليس أمرا. طبعا أول شيء الأشياء مجانية، إنه مش احنا Robux، okay، فما عليكم. أول شيء راح نسوي skin فاضي، تمام؟ غير لون بشرة. خلينا نقول لهم ايش بنسوي الفيديو عشان معناته ايش يعني احنا الحين بنسوي skin، تمام؟ قصدي اخوي بيسوي لي skin. اسمعوني، انا اقول لكم، طبعا احنا الحين انا بسوي حق اختي skin، okay، يعني هي تمسك الايباد وش اسمه، انا اقول يعني هي تمسك الايباد ويعني تقول يلا اختار مثلا الوجه، اختار الابتسامه، اختار الشعر، اختار الملابس، زي كذا، فهمتوا؟ ثم ندخل اي مواضيع، يعني اي ما تبونه ندخل معك ونسال الناس، يعني نقيم skin، ممكن نسال اربع اشخاص، ثلاث اشخاص يمكن. يلا طبعا الحين نبدا نشوف بالشعر، ولا تبي هذا، يعني مثلا في وجه مجاني، يعني مثلا يغمز، تبي ولا لا؟ اخترتي ولا لا؟ يفشل وش هذا؟ لا، هذا ب Robux، ما يبين. شوف هذا، like هذه حلوة، هذه حقت بنت، ايوه، يعني تبي هذه؟ ايه، انا اختار شخصية بنت، بعدين شخصية ولد، بس ما يحط. ايوه، حط، ايوه، يلا طبعا راح يحط الشعر، اختار في انا الشعر لعبتي هذا، لو انت معك هذا او هذا او هذا كان حلو. خلينا نختار، خلينا نشوف هذا الشعر يضبط معك. شوف، خلينا نشوف، بس نشوف والله، بس نشوف. ايوه، يلا شغل، ايوه، شوف الراس، انت حاطه راس كبير، لا بس انه يعني حط هذا، الله حلو، بعدين هذا، okay، اكيد، ايه، تبي وش لون البشرة؟ انا ما احب اللون ذي، حط لون يعني، شوف، ايوه هذا، تبي هذا؟ لا، ابي هذا انا، هو نفسه صح، بس لا، شوف فاتح، يعني حلو، كأنك ما ادري شنو. خلاص يلا، okay، حط هذا، okay. الراس تبي هذا اللي انا حطيته، يعني ما انا ما حاطه راس حلو كذا، بس اصبر خليني احدث ايش في عندك. okay، عندنا ثلاث رؤوس، اختار هذا، شنو هذا؟ صح، لا ما يصير تحط راس، لان احنا من البداية حطينا هذا هيك، فهذا يعتبر راس اصلا، يعني face، عرفت؟ ما ينفع. okay، يلا يلا، شوف، اختار تبي face. طيب انا ما ابي اختار، بس خليني اشوف يعني حلو عليه ولا لا. ما ينفع انت تحط face مع راس. okay، تبي تغير البطن ولا تخليه؟ لا يما، وش ذا؟ يما يما، اذا حطيت كذا ملابس يكون كذا، ايش ملابس؟ يعني ما ينفع تحط ملابس. يما والله، شوف بنت عضلات. ايه هذا خلاص خلاص كله خلاص، بس تبغى تغير يد ولا هذا؟ هيك هيك، بسم الله، خليه يد الديناصور. خلاص ما عليه، يلا لا بخليه عادي عادي، تخيل نفس هذا، اي نفس، يلا يما سويت، لا تبي تغير رجل، لا، okay، ما في دوس، ترى في رجل حلو نفس هذا، لا تقدر تصغر جسمه يصير حلو. okay، تبي حجم البنت تكون ضعيفة ولا زي كذا دبة؟ ولا تبيها تكون دبة، أو تبيها تكون دبة طويلة، ولا تبيها تكون دبة قزمة، ولا تبيها تكون ضعيفة طويلة، ولا ضعيفة قزمة؟ كيف حالك؟ ها، شفت الدائرة هذه مثلا تبي تخليها دبة دبة، ضعيفة ضعيفة طويلة، اختار هذا، خليها كذا وسط، تبي تسوي فوق، خليها وسط، مسكت، حلو، بس بس بس. okay، تبي تسوي فوق ولا لا؟ يعني تخليها طويلة طويلة. okay، ملابس، انت تبي هذول الملابس الجديدين ولا؟ احس لا، هذا انا بختار ملابس. شوف، طيب ما عندنا shoes، في shoes، لا، تبي لا، تبي تختار بلازا اول شيء ولا تبي بنطلون؟ تبي تختار اول شيء بلازا ولا بنطلون؟ بنطلون، هذا تبي هذا؟ إيه، okay، الحين اختار بلازا. okay، انا ما حختار، بس بشوف. يما شو لا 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 لا، كله بلازا، ايش ملابس quality عادي، انت حطت لي عادي عادي. okay، الحين انا عندي بس هذا، لو انك معاك هذا، okay، تبي تبي ولا لا؟ اي اكيد ابي نفس هذول، شوفي نفس المجال، نفس هذول، اختاري تبي، هو كمان عندي مجالي، تبي هذا؟ لا لا، هذا زين، تحسين، اي cute، البطة هذه كيوتة، بس تبي حطيناها عندك لون 4 من 10. لا، نقول لهم ايش يا جماعة، انا ما ادري شنو نقول لهم، يعني قصدي نقول لهم تعطونا skin مثلا 5% ولا نخليه 10، نحط 10%، لا، ليش 100 10؟ شوف، تبي تشتري قبعة مجاني ولا ما تبي قبعة؟ وكبوس، لا ما ابي قبعة. okay، تبي مثلا اشياء حق الوجه، مثلا عندي نظارات، بس لا ما عندي نظارات. okay، تبي سلسلة ولا هذه؟ اخترتي ولا ما شيء؟ okay، بس ما خلصنا، شنو في بعد؟ نسيت. الحين نخلي اخترنا شيء، ما حطينا شيء. تبي هذه؟ تبي هذه ولا بس هذه؟ لا لا، اللي انا حطيتها هي. okay، تبيها كذي ولا كذي؟ اوه لا لا، تبي هذه اصلا احلى. تبيها كذي ولا تبي لا كذي؟ تبي تخليها كذي تنجز ولا كذي؟ لا ما بها، لا، اول الاولى هذيك كيلو، ما هي اصلا هذا انك تصعد بالسلم، هذا تصعد بالسلم. طبعا ليش ما تحطون نقزة وهذا؟ يعني ما ولا لا؟ ما. طبعا الحين هذا خلصت الفيديو، لا تنسون ال like و share و subscribe فضلا وليس امرا. Goodbye Bye. راح نسوي لكم ان شاء الله بعد المغرب نسوي لكم فيديو احسن من هذا واحلى. مع السلامة. مع السلامة. اصلا ما ادري يعني اصلا يمكن نسوي يمكن ما نسوي، ما عندي افكار. يلا bye. Bye. وننزل لكم، يمكن ننزل لكم ام انتو. اي okay ان شاء الله.